كان جيت وزير في حكومة الحبيب الصيد، انا وزارة تختار؟ خوفي عليهم وهم لا يحزنون. يرحمهم ناس بكري، يرحمهم ونعم ما خلاو ما قالوا. كون صيد ولا ذيب ولا حيوان اخر؟ الذيب الروحو والصيد الروح. انت؟ اي هي وقلت لك. انت شو تكون؟ كان تحبني سيد نقعد سيد، وكان تحبني ذيب. اني نحب. ايوه قلتش حاجة انا بقى. اي بطبيعة الحال. حكومة الصيد نكون ذيب، على خاطر ديما تكون متبسطه مع المواطن في نوع والسياسة نوع، فهمتش توا؟ بينما التحسين مش يكون للبلاد الكل. مش انت قول قلت لي البتاعه امك مالها ومال الكلام يا بتاع، تعال هنا. ذيب علاش مش يكون ذيب؟ هو مش يكون ذيب، تعرفيه ذيب عايش في الصحراء، فهمتي، ولقى نعجة مطيشه ومش يدغبر عليها ياكلها. هذه توا نحن تو موجودين فيها. ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ وزارة المرأة. شنو تعمل؟ خاطر المرأة ناقصة برشا حاجات. لا بان عليها نبيها ما شاء الله. اعطينا حاجة تعملها لنا، احنا نسي مضطهدين. ما نعرفش. احسب روحك وزيرة توا. ممكن كل النساء العازبات. نعم يا اختي. تشوف لنا رجال؟ non لا، جمعية هكا تحويهم وفهمت. وتكون سيدة ولا ذيبة؟ ذيبة. ملا لبة. ايه بتضحك ليه؟ بتضحك ليه؟ بتضحكوا ليه؟ مش فاهم. ناوي عصيد بالجمعية؟ اي. ليه انت وزير في حكومة الحبيب الصيد، في ساعة تحب تولي صيد؟ وزير في حكومة الحبيب الصيد نختار وزارة الصناعة. شو تعمل؟ ركح المعامل اللي عندنا في تونس، l'industrie، بحكم هذيك الخدمة نتاعي معناها. تكون صيد ولا ذيب؟ اي صيد، صيد اقوى من الذيب. هكا توا. اي هو صيد وانت صيد، برشا علينا. اي هو صيد، لكن في الحكومة ماهوش صيد 100%. انت؟ واني مش نكون صيد ان شاء الله في الوزارة بتاعي. وزير صناعة معايا؟ اي تشرف. إياك من الكذب الكذوب وإفكه، فلربما مزج اليقين بشكه. نختار وزارة الصحة. علاش؟ خاطرني radiologue. يسلموا يسلموا يا دكتور. هاي قال تخدم في روحك معناها. تقد انت تقد روحك؟ علاش لا؟ هم اللي غادي خير منا. سيد ولا ذيب؟ ذيب، ماذا بين نكون ذيب. مش ما تاكلكش الذيوبة؟ اي بالضبط. اي انت تو احسب روحك وزيرة، وزيرة شنو تحب؟ وزيرة المرأة عاد بالطبيعة. شنو نعمل؟ حاجة باهية برا، حاجة اللي تكون في عند المرأة. توافق على تعدد الزوجات؟ كيفاش؟ توافق على تعدد الزوجات يولي راجل ياخذ 4 نساء. يعني راجلي متوفي والواهن وافق. يعني هيك وزيرة مرأة. لا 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 لا، هو شو يقول لك امرأة وان شاء الله يقدها، ما نوافقش. وين؟ ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخ؟ وفي حكومة الحبيب الصيد تكون صيدة ولا ذيبة؟ لا صيدة ولا ذيبة، ما نكون حد شيء، ما نكون حد شيء. علاش؟ هو صيد. الصيد هو يغلب، راهو الصيد. انت وزيرة مرأة راهو كيفاش يغلبك؟ الصيد يغلب المرأة. ايه باي. كي نجي وزير في حكومة الحبيب الصيد، أنا وزارة تخ. وزير شباب والرياضة. علاش شو تعمل؟ خاطر نحب مغروب الكرة. كيتي. اي شو تعمل لنا؟ نعمل برشا حاجات. كيما؟ برشا اصلاحات، نعمل تيرانات، برشا حاجات. تعملنا في كل دار terrain؟ لا شيء. عليه؟ لا شيء ياسر، حاجة مستحيل. راك وزير. برا وزير، مانيش نجيب عندي وزير يا اخي، وزير عنده واحد هو. ايوه تكون صيد ولا ذيب في حكومة حبيب الصيد؟ انا صيد نكون. كيف الصيد؟ كيف الصيد. كيفو بالضبط؟ كيف. تولي زوز سيودة؟ بطبيعة الحال، سيودة راهو. كيفاش؟ ها؟ شنو صيد صيد؟ فما صيد وفما صيد صيد؟ فما صيد اللي فما صيد تاع خدمة. تحب تكون وزير شنو؟ تشغيل، نعمل اقصى جهدي باش نشغل العباد. صحيح صحيح، هكا الحب. تكون صيد ولا ذيب في حكومة الحبيب الصيد؟ والله ماذا بيا نكون ذيب خير. عليه؟ إيه خاطر الذيب مزور، يعرف كيف الصيد لا مش دغفة، اما الذيب مزور. مش الصيد الوزير الاول، الصيد الحيوان ما يفكرش، ما عندوش مخ، والذيب عنده مخ. ايوه هكا نحبك الكي. اذا كنت جيت وزير في حكومة الحبيب الصيد، اما وزارة تختار وعليش؟ وزارة البيئة. علاش؟ باش نزرع البلاد الكل كلها نوار، والله نحب نزرع البلاد الكل كلها نوار، نحب نمشي نقى النوار. بابا عالنوار جمرة تكوي تكوي تكوي، بابا عالنوار. لو كان جيت وزير في حكومة الحبيب الصيد، أنا وزارة تختار؟ وزارة الداخلية. علاش؟ ولا هكاك، خاطرني نحب ديما الداخل معناها، نحبش نخرج لبرا برشا، في الدار ديما. ايه ده، مين الراجل العبيط ده؟ لو كان جيت وزير في حكومة الصيد، أنا وزارة تختار؟ الوزارة الخارجية. عليه؟ نحب نخرج لبرا ديما نحوس. انت مش في بالك وزير خارجية نهار كامل نحوس؟ لا، اني نولي نحوس ما يهمنيش يعني راه. معناها انت تو وزير خارجية باش تحوس؟ نقولوا ايه. هيك علاش؟ هذاك علاش. حقيقي بقى يا بخت البلد بيكم. وفي حكومة الصيد شو تكون، صيد ولا ذيب؟ لا، ما نكونش حيوان، ما نكونش لا صيد ولا ذيب زاد. نكون كيما نقولوا ما نعرفش يعني انسان عادي اما نتصرف كذيب. كي ياكلوك الذيوبة والسودة؟ صعيب شوية، نجيب لهم امها التتيح. امك مالها ومال الكلام يا بتاع. وزير النقل. هاي علاش؟ باش ننظم النقل خاطر فوضى. لو كان جيت وزيرة في حكومة الحبيب الصيد، أنا وزارة تختار؟ نتاع الغنوشي. يا نهار اسود، ايه ده يا جدع ده؟ شنو هي الوزارة؟ ايه معناتها الصحة مثلا. تحب تكون وزيرة صحة؟ الصحة مثلا، وقت اللي إنسان مريض الطبيب يعتنى بك المريض، يعتنى أو يعرف شنو مرضه، باش نحكم عليهم، نحكم عليه اللي ما يعتناش أطلع من الخدمة نتاعو. تقول له dégage. تقول له dégage. كيفاش؟ dégage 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 بابام بابام بابام. اطلع، قول له اطلع، انت ماكش قاعد، ماكش ماشي بالقانون نتاعك، اخرج منها. كلهم هذوك ترفر. المدارس باظت يا جدعان. انت شنو تكون، صيده ولا ذيبه؟ انا عزيزتي ما نكون نمره. لا، واثقة من نفسها. لو كان جيت وزير في حكومة الصيد، انا وزارة تختار؟ وزارة اللبوه. علاش؟ باش نتقرب للصيد. يا دي الكسوف، يا دي الكسوف. أنا نحب نكون وزير رياضة. عليه؟ باش نشكر نصور قرطاج ومن ال hand لل foot. اتفرج على الحلاوة، حلاوة دي بلدي ونقاوة نقاوة. نشكرهم نسر نسر، وكان يحبوا البريمات نعطيهم بالمسبق، يعطيهم الصحة في ال rendement اللي يعطيو فيه، ديما مشيخينا والله، ديما فرحانين، وكل يوم يقولوا ما كناش في نهارهم، بلا انا النهار اللي كانوا فيه، دي 7 ايام في الجمعة ما كانوش في نهارهم. هيك هو تسيبونا وعملوا شي جرينتا. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back.